السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض سمر سلام، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا باول ماتش مباراه على لقب الويمنز وورلد تشامبيونشيب ما بين البطله ليف مورجان ضد ريا ريبلي. وشفنا في بدايه الماتش ان ليف مورجان بدات ان هي تهرب من ريا ريبلي، وكل ما ريا تحاول توصل لها ليف مورجان تجري منها. شفنا ريا ريبلي اتصابت في كتفها لما اتخبطت في العمود بتاع الحلبه، واستغلت الموضوع ده ليف مورجان ليه صالحها. شفنا دومينيك ميستيريو زق ريا ريبلي علشان يبعدها من ضربه ليف مورجان، وخد هو الضربه. بعد كده شفنا ريا ريبلي هي اللي بتعدل او يعني بتصلح كتفها المخلوع ورجعته تاني لطبيعته. بعد كده بنشوف ليف مورجان بتحاول ان هي تضرب ريا ريبلي بالكرسي، لكن ما تقدرش تعمل كده. شفنا ريا هي اللي عايزه تضرب ليف مورجان بالكرسي، لكن مسك الكرسي من ايديها دومينيك ميستيريو وقال لها ان انت كده مش هتفوزي باللقب، وهيبقى ماتش هيتغي وهيبقى ديسكواليفيكيشن. ليف مورجان عملت فينش لريا ريبلي وحاولت تثبت، لكن ريا ريبلي قدرت ان هي تفك التثبيت. بعد كده شفنا دومينيك ميستيريو بيحدف الكرسي في وسط الحلبه وبيلخم الحكم، فليف مورجان قدرت ان هي تعمل الفينش بتاعها على ريا ريبلي على الكرسي وثبتت وفازت بالماتش. علشان نشوف بعد الماتش ما يخلص دومينيك ميستيريو بيبوس ليف مورجان وبيمشي معاها. فزي قلت لكم في فيديو توقعات ان ليف مورجان هتفوز بسبب دومينيك ميستيريو. ما كنتش متاكد ان ممكن يعني هيتقلب عليها ولا لا، بس قلت انه الماتش اكيد هيخلص لليف مورجان بسبب دومينيك ميستيريو، وده اللي حصل فعلا. فبالنسبه للماتش نفسه ما كانش قد كده، يعني متوسط. فلو هقيم الماتش لوحده هديله 5 من 10، لكن لو هقيمه باللي حصل وبانقلاب دومينيك هديله 6 من 10 في النهايه. بعد كده رحنا خلف الكواليس لمقر الجاجمنت داي. داخل داميان بريست ومتضايق جدا وبيدور على دومينيك ميستيريو. مسك فين بالر وبيقول له انت كنت عارف ان اللي حصل ده هيحصل؟ فين بالر قال له انا ما اعرفش حاجه. بدل ما نقف نتكلم ونبص لبعض، خلينا احنا الثلاثه نروح ندور على دومينيك ميستيريو. فشوفناهم كلهم بيروحوا بيدوروا على دومينيك ميستيريو، وداميان بريست قال انا هقتل دومينيك ميستيريو لما اشوفه. بعد كده نروح للماتش الثاني على لقب الانتر كونتيننتال تشامبيونشيب او لقب القارات ما بين البطل سامي زين ضد برون بريكر. شفنا في اول ماتش ما بدا برون بريكر حاول يعمل سبير لسامي زين، لكن سامي فوتها له ولبسه في عمود الحلبه. شفنا بلو ثاندر بامب من سامي زين على برون بريكر ويحاول يثبت سامي، لكن قدر برون بريكر ان هو يفك التثبيت. سامي زين حاول يعمل هالوفا كيك، لكن عمل له برون بريكر سبير، وبعدها عمل كمان سبير لسامي زين وقدر ان هو يثبت ويفوز بالماتش ويفاز بلقب القارات. زي ما انا توقعت بالظبط ان برون بريكر هيفوز بالماتش، ويستحق بصراحه برون بريكر ان هو يشيل اللقب. لكن الماتش ما بينهم لتاني مره على التوالي ما يكونش على قد التوقعات، يعني برضو ماتش متوسط تماما. فتقييمي ليه هو 5 من 10. كنت منتظر بصراحه ماتش اقوى منهم في قبل كده، العرض الشهري اللي قبل كده والعرض الشهري ده، لكن بصراحه ما قدموش اللي كنت متوقعه يعني. المهم ان برون بريكر فاز باللقب. ايه اللي بعد كده هيحصل لسامي زين وهيبنوا له ايه هنشوفه مع بعضنا في العروض الاسبوعيه اللي جايه، لكن اتمنى ما يكونوش ركنوا سامي زين على جنب. اتمنى يكون ليه قصه او مستقبل كبير في الشركه، مش بس علشان ان هو ساب لقب القارات يعني معنى كده ان احنا ننساه. اتمنى ان هم يكونوا كاتبين له فعلا قصه كبيره للفتره اللي جايه. بعد كده نروح لماتش على لقب الولايات المتحده ما بين البطل لوجان بول ضد LA نايت. شفنا دخول لوجان بول مع MGK ماشين جان كيلي، ودخول LA نايت بعربيه لوجان بول اللي خدها منه في العرض سماك داون اللي فات، وكسر له العربيه بتاعته. دخلوا قبل ما الماتش ما يبدا، لوجان بول ضرب LA نايت وبداوا هما الاثنين يضربوا في بعض. شفنا نيك بريكر او كسر رقبه من LA نايت على لوجان بول على ترابيزه التعليق. بعد كده طلعوا للحلبه وابتدى الماتش رسميا. نشوف البو دروب من LA نايت على لوجان بول ويحاول يثبت، لكن قدر انه يفك التثبيت
تثبيت لوجان بول، ونشوف مونسالت رائع من لوجان بول على ال نايت خارج الحلبه. بصراحه عمل مونسالت عظيم وعجبني جدا. وزي ما قلت لكم يعني على قد ما انت ممكن تكره لوجان بول او طريقه التعامل مع المصارعين او كده او شخصيته هو يعني، لكن ما تقدرش تنكر اللي بيعمله في الحلبه بصراحه ممتاز وبيقدم اداء ممتاز في الحلبه. بعد كده نشوف الضربه القاضيه بايد لوجان بول على ال نايت، ولكن ال نايت فك التثبيت، وشفنا سوبر بليكس من ال نايت على لوجان بول ويحاول يثبت برضه، لكن لوجان قدر ان هو يفك التثبيت. شفنا MGK بيدي الضربه القبضه الحديديه للوجان بول وبيضربوا بيها لوجان بول، لكن ال نايت في الاخر قدر ان هو يعمل الفينش بتاعه BFT ويثبت ويفوز بالماتش ويفوز باول لقب ليه في WWE. بصراحه يستحقها ال نايت ان هو يفوز بلقب، وبقى لنا فتره بنطالب بده، يعني بقى لنا زيادة من سنه بنقول ان ال نايت محتاج ان هو يفوز بلقب لان بصراحه يستحق. فممتع في الحلبه وفي البروموات بتاعته بصراحه ممتاز. فانتهى الماتش على كده، وتقييمي للماتش هو 8/10. عملوا ماتش كويس جدا بينهم، زائد اني شفنا يعني حماس ما بين MGK وداخل وخارج الحلبة، وطبعا أداء رائع كالعادة من لوجان بول. بعد كده نروح لماتش ما بين نايا جاكس ضد بيلي على لقب بيلي وهو ال WWE Women's Championship. شفنا يعني سيطرة نايا جاكس على أغلب الماتش، شفنا جليتين من بيلي على نايا جاكس لكن قدرت ان هي تفك نايا جاكس الجليتين، وشفنا بيلي بتعمل بيلي تو بيلي لنايا جاكس وحاولت تثبت لكن نايا جاكس فكت التثبيت. بعدها عملت نايا جاكس فينش على بيلي لكن برضو قدرت بيلي ان هي تفك التثبيت. ساموان دروب من نايا جاكس على بيلي خارج الحلبة على الارض، ونشوف باور بومب من بيلي، بعدها البو دروب من الحبل الثالث على نايا جاكس وتحاول تسبب برضه لكن نايا جاكس قدرت ان هي تفك التثبيت. بعد كده نشوف تيفاني ستراتن بتدخل ومعاها حكم لكن بيلي تقدر ان هي تضربها، ونايا جاكس تعمل الفينش على بيلي مرتين وتثبت وتفوز نايا جاكس بالماتش. وقلت لكم مش هستغرب اني لو نايا جاكس كسبت الماتش، لان هي عامله بصراحه فتره فاتت يعني ممتازه جدا، هيل ممتاز. عملوا ماتش يعني مش قوي بس تقييمي ليه هو 6/10. السؤال هنا ان نايا جاكس خدت موضوع ان تيفاني ستراتن دخلت ومعاها حكم على اساس ان هي تصرف الحقيبه بطبيعيه، يعني خدت الموضوع بطبيعيه جدا وهي ما اتكلمتش مع تيفاني ستراتن قالت لها انت اللي عملتيه ده مفيش اي حاجه تماما. فمعرفش ايه ممكن اللي بيتكلموا عنه في الموضوع ده في العروض الاسبوعيه ولا لا، بس اعتقد انه الاثنين فرحوا بالموضوع وخلاص. وكده نايا جاكس هي البطله وتيفاني ستراتن معاها الشنطه، فممكن يعملوا في الفتره الجايه يعني حته كده ايه تشويقيه ان ممكن تيفاني تعمل كاشن او تصرف الشنطه على نايا جاكس. بعد كده نروح لماتش ما بين درو ماكنتاير ضد سي ام بانك، والحكم الخاص بتاع الماتش هو سيث رولينز. من اول الماتش ما بدا سيث رولينز سايبهم الاثنين يضربوا في بعض عادي، حتى لما نزلوا جنب الحلبه ما بيعدش ومستمتع باللي بيحصل، وعمال حتى بيسخنهم على بعض. شفنا درو ماكنتاير جاب كرسي وعايز يضرب بيه سي ام بانك لكن وقفه سيث رولينز وخد منه الكرسي. شفنا درو ماكنتاير زق سيث رولينز، سيث رولينز عاوز ان هو يضرب درو ماكنتاير، فدرو ماكنتاير فوتها له، كان عايز يضربه بالكرسي. سي ام بانك عمل تثبيت سريع على درو ماكنتاير لكن سيث رولينز ما عدش بسرعه لانه ما كانش شايف. بعدها نشوف سي ام بانك قلع درو ماكنتاير الحظاظه بتاع سي ام بانك، ونشوف كليمور من درو ماكنتاير لسي ام بانك لكن قدر سي ام بانك ان هو يفك التثبيت. شفنا سي ام بانك كان عايز يعمل GTS على درو ماكنتاير لكن شاف سيث رولينز لابس الحظاظه بتاعته فقال له انت ايه اللي لابسه دوت. شفنا درو ماكنتاير جه ضرب سي ام بانك من وراه وزق معاه سيث رولينز بره الحلبه. بعد كده شفنا سي ام بانك عمل GTS على درو ماكنتاير ويثبت لكن سيث رولينز كان بره الحلبه، فاول ما طلع كان درو ماكنتاير قدر ان هو يفك التثبيت. بعد كده اتضايق جدا سي ام بانك وقعد يزعق لسيث رولينز وعمل له GTS. بعد كده نشوف درو ماكنتاير بيضرب سي ام بانك تحت الحزام وبيعمل له كلي
كليمور ويثبته ويعد 3 عدات ويفوز درو ماكنتاير بالماتش وياخد برضه حظاظه سي ام بانك منه تاني. عمل ماتش كويس بصراحه، وانا زي ما انا توقعت ان سيث رولينز هيعمل هيحاول ان هو يستفز الاثنين، وده اللي قدر ان هو فعلا يعمله، لكن خد له واحده جي تي اس من سي ام بانك، واعتقد ان هيحصل عداوه ما بينه وبين سي ام بانك يعني مكمله ما بينهم لحد ما يلعبوا ماتش ضد بعض. ماتش كويس جدا وتقييمي ليه هو 8 من 10. موضوع فوز درو ماكنتاير مش سي ام بانك عادي جدا، وانا برضو ما كنتش انا قلت لكم مش هزعل لو درو ماكنتاير فاز عادي، الاثنين كانوا عاملين عداوه ممتازه بصراحه. بعد كده نشوف خلف الكواليس، فين بالر بيقول لداميان بريست ان انا دورت على دومينيك ميستيريو وما لقيتهوش، فشكله كده مشي. داميان بريست قال له انا اسف على اللي عملته معاك من شويه. فين بالر قال له ما تقلقش، المهم مصلحه الجاجمنت داي بتيجي في الاول، وانا عارف ان انت مش عايزني معاك في ماتشك النهارده، لكن لو غيرت رايك هتلاقيني في ظهرك. بعد كده نروح لماتش ما بين داميان بريست ضد جونتر على لقب داميان بريست وهو الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. عمل ماتش ممتاز بينهم بصراحه، وشفنا اثناء الماتش دخول من فين بالر وبدا ان هو يشجع في داميان بريست. شفنا جونتر بيضرب فين بالر وعمل باللي عمله ده ضايق داميان بريست، وبدا داميان بريست ان هو يصحصح ويضرب في جونتر. داميان بريست عمل فينش لجونتر وثبت، لكن شفنا فين بالر بيحط رجل جونتر على الحبل وما خدش باله لسه داميان بريست. بعد كده قام وشاف في الشاشه وخد باله. جونتر عمل اخضاع لداميان بريست، قدر ان هو يفكه داميان بريست وقام على طول يمسك فيه فين بالر، لكن جه جونتر من وراه وعمل له اخضاع تاني لحد ما داميان بريست فقد الوعي، وانتهى الماتش لصالح جونتر، وفاز جونتر بلقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب زي ما انا توقعت. ماتش كويس جدا بصراحه، مع انقلاب كمان فين بالر فادى لزياده تقييم الماتش، فبالتالي ماتش تقييمه هو 8 من 10. ده كده يعتبر خلاص ما بقاش فيه بلاد لاين، يعني لان دومينيك ميستيريو مشي، فين بالر مشي، فبالتالي خلاص ما فيش الا يعني داميان بريست وريا ريبلي ومعاهم كارليتو اصلا ما يعتبرش في الجاجمنت داي لانه ما بيعملش حاجه اساسا، هو مش عايز يعمل حاجه، هو قاعد معاهم بس. فهنشوف بعد كده ايه اللي هيحصل في العروض الاسبوعيه. بصراحه متحمس الاسبوع ده اعرف من رو وسماك داون ايه اللي هيحصل بعد كده. بعد كده نشوف الهوست بتاع سمر سلام ذا ميز ومعاه ار-تروث دخلوا الحلبه علشان يعلنوا عدد الحضور بتاع الجمهور اللي في الاستاد. بعد كده دخلوا اي تاون داون اندر، قعدوا يتريقوا عليهم وعلى الجمهور وعلى جيلي رول. بعد كده شفنا جيلي رول دخل ومعاه كرسي وبدا يضربهم هو وذا اوسم تروث، ضربوا فريق اي تاون داون اندر. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش على بطوله الاندسبيوتد دبليو دبليو تشامبيونشيب ما بين البطل كودي رودز ضد سولو سيكوا، وماتش بقواعد البلاد لاين. شفنا كودي كاتر من كودي على سولو سيكوا، بعدها شفنا ساموان دروب من سولو على كودي وحاول يثبت لكن قدر كودي رودز يفك التثبيت. نشوف سوبر بليكس من كودي رودز على سولو سيكوا ومن الحبل الثالث، وبعد كده كروس رودز من كودي لسولو. بعد كده نشوف تدخل من البلاد لاين، طبعا لان الماتش بقواعد البلاد لاين، فدخل تاما تونجا وتونجا لوا بدا يضربوا في كودي رودز وحاول سولو سيكوا ان هو يثبت لكن قدر يفك التثبيت كودي رودز. دخل بعد كده كيفن اوينز، وبعد كده بدا يضرب في البلاد لاين، لكن هم طبعا اكتر منه فضربوه لحد ما دخل راندي اورتن ودخل يساعد كيفن اوينز، والاثنين ضربوا البلاد لاين وخلوا كودي رودز يعمل كروس رودز على سولو سيكوا ويثبت، لكن قدر سولو سيكوا ان هو يفك التثبيت. بعد كده نشوف كيفن اوينز وراندي اورتن يمشوا مع البلاد لاين ويضربوا فيهم ويخرجوا بره الارينا. نشوف كودي رودز بيجيب السلم الحديد وبيضرب بيه سولو سيكوا، لكن سولو يقدر يعمل له سبير ويثبت سولو سيكوا لكن يفك تثبيت كودي رودز. بعد كده نشوف كودي رودز عمل 2 كروس رودز، فيدخل جيكوب فاتو ويضرب كودي رودز ويخلي سولو سيكوا يعني يثبت كودي، لكن برضو قدر كودي رودز ان هو يفك التثبيت. جيكوب فاتو نط على كودي رودز من الحبل الثالث على ترابيزه التعليق، كسرها عليه. بعد كده نشوف سبلاش من سولو على كودي ويثبت، لكن برضو قدر كودي رودز ان هو يفك التثبيت. بعد كده نشوف كروس رودز من
كودي على سولو سيكوا، ونسمع موسيقى رومان رينز يدخل العائد من بقاله من راس المنيا غايب عن العروض. دخل رومان رينز بريميكس جديد للموسيقى بتاعته، ولابس تيشيرت مكتوب عليه OTC اوريجينال ترايبل تشيف او ذا اوريجينال ترايبل تشيف، اللي هو الترايبل تشيف او زعيم القبيله الحقيقي. شفناه دخل وعمل على طول سوبرمان بانش لسولو سيكوا، وبعدها على طول عمل له سبير، وقام كودي رودز عمل كروس رودز على سولو وثبت وفاز كودي رودز بالماتش علشان يحافظ على اللقب بتاعه. لكن شفنا نظرة ما بين كودي رودز ضد رومان رينز، وكده رومان خلاص اكيد ان هو راجع بيبي فيس لانه ضرب سولو سيكوا. ف الماتش كان كويس جدا بصراحة، ممتاز. تقييم الماتش هو 9/10. متحمس اعرف ايه اللي هيحصل بعد كده، رومان هيعمل ايه وكذا حاجة. يعني في كذا بطل في العرض بصراحة توجوا جديد، عايز اشوف ايه قصتهم وايه عداوتهم الاولى، زائد اللي خسروا هل هيبعدوا شوية عن WWE ولا هنشوف لهم حاجة او قصص مختلفة. فبصراحة العرض بتاع الفول اوت الجاي بتاع رو وسماك داون متحمس لهم جدا. لكن كتقييم عرض ككل كان في ماتشات كويسة جدا، وفي نفس الوقت كان في ماتشات متوسطة عادي. فخليني تقييم في النص، وهدي تقييم العرض ككل هو 7/10. المهم تقولوا لي اراءكم انتوا في التعليقات، عايز اعرف رايكم في العرض ككل وعملتوا ايه لما رومان رينز رجع. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشتركوا في القناه لو مش مشتركين وتعملوا لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.